الحمد لله العزيز الوهاب، منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب. لربنا تقدست أسماؤه الحمد على نعمه التي نعلم والتي لا نعلم، حمدا دائما يرضاه ويعظم به الثواب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الغفور التواب، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله المفضل بالحكمة وفصل الخطاب. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله والأصحاب. أما بعد،